مشاهدي الأعزاء الغاليين، كراكو دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من عند الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو فين ما كنتم، داخل أرض الوطن، خارج أرض الوطن. مرحبا بكم، ألف مرحبا. كنرحب بالجميع. عندي اليوم واحد ال commande ديال كسكسو لواحد الأخت عزيزة على قلبي كما الأخوات كاملين، وجاتها تبارك الله كلشي طلع زوين، كلشي سخر فيه الله. الله يجعلها لها صدقة مقبولة بالرحمة على والديها وتدفع البلا على وليداتها يا ربي امين، ويشد لها الله في صحيحتها. هنا وجدت كلشي وبغيت نشارك معكم الشكل النهائي كما وعدتكم. ال commande اللي نخدمها نشاركها معكم، ولو تكون الوقت اللي هو بسيط وقليل معليش، المهم نشارك معكم الكوموندات ديالي ونعطيكم الاثمنه ونعطيكم les détails كامل ديال الخدمة ديالي. هنايا راني درت فورت الكسكسو وجدتو وحمرت الدجيجات والخضيره طايبه، التفايه واجدة، كلشي واجد. القرعة الحمراء طيبناها لراسها، خليتها هانتوما هنايا راني مغطياها باش ما تبردناش، الروا ما يبردش، التحضيرات اللي راني موجداهم. وهادو الدجيجات ديالنا حمرناهم بالزبده في الفران، والقرعه الحمراء طيبتها حتى شربت ديك الروية كاملة وجات بنينه وجات لذيذة، جات رائعة كما شفتوا معايا. طيبتها بالمرقه اللي طاب فيها الخضرة، طاب فيها الدجاج، حيدت شوية ديال الروا وطيبت فيها القرعة الحمراء، زدت لها شوية سكينجبير باش كتجينا زوينة وكتجي بنينه، وخليتها هكا باش ما تكرفسناش مع الخضرة، مع الخيزو، مع الفيتا. انا هنا رافقت 3 ديال الخضار مع التفايه، الخيزو، اللفت والقرعه الحمراء، وما شاء الله وجات واحد ال commande اللي زوينة بزاف. وبالصحه والراحة للكليانه ديالي، والعقبال مرة اخرى. هنا كنقاد الطبيسيات ديالي باش غادي نسقيهم وغادي نشاركهم معكم، وكنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. وعافاكم ما تنسونيش من اللايكات، الناس العزاز الغاليين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن دائما كتشجعوني، عندي اصدقاء زوينين اللي كيبغيوني، استمروا معايا وبارطاجيو الفيديوهات وتعاونوا مع اختكم حدهم. كندير كل ما في جهدي باش كنشارك معكم الخدمة ديالي، اي حاجة قديت عليها راني كنديرها، والكمال على الله. كما شفتوا معايا مشاهده هاد الايام راها طايحة شوية، حاولوا تشاهدوا الفيديوهات وتبارطاجيوهم واللايكات باش القناة تتفاعل وتطلع الناس اخرين ويشوفوها. ولا لا يخطيكم عليا، كنجيكم غير بالحويجات الزوينين. قناتنا مشرفة للمراة المغربية، وفين ما كانت كنعطيها واحد التحية اللي زوينة، ولا لا يخطيكم عليا. هانتوما هنا المريقه ديالنا ما شاء الله جات زوينة، قومناها على حقها وطريقها، وكنسقي الطبيسيات هكا مزيان ديال ولو الخيزو راه تهرس، درتو صحيح هكاك، درتو قسمتو غير على زوج حيت القلب ديالو وهكاك، وراه بحال منين طاب دازلو شوية الطياب. معليش غادي نقاد الطبيسيات ديالي وغادي يكونوا مزيانين ان شاء الله باذن الله. هانتوما هنايا راني صافي روينه، غادي نقاد الخضيره هكا مزيان، نقادها فوق من الطعام، وعاد ديك الساعات غادي نوضعوا الدجيجات ديالنا، غادي نحطوا القرعة الحمراء كما شاركت معكم. قلت لكم اودي الخيزو راه شوية داز له الطياب، معليش غادي نقادوا الطبيسيات ديالنا باذن الله، وكل شيء غادي يكون مزيان وكل شيء غادي يكون مقاد ان شاء الله. والهلا يحاشمنا، الله يخلينا على خواطرنا. بعد ما قديناها هانتوما كما راكم تشوفوا الخضيره غادي نقادوها مزيان، صافي غادي ندوزو باش غادي نحطوا الدجيجات ديالنا في الوسط عاد، ونديروا الدغميره ان شاء الله باذن الله. وهادشي اللي كاين. بغيت نشارك معكم هاد ال commande حيت جات زوينة ما شاء الله، جات واحد ال commande اللي رائعة. وهانتوما كما شفتوا معايا الشكل النهائي ديال الطبيسلات ديالنا كيفاش جاو، حطينا التفايه من الفوق. هانتوما كما شفتوا معايا التفايه درناها بالزبيب، هذاك الزبيب اللي زوين داك الغليظ، وبصحتها وراحتها تستاهل كل خير، وبالصحه والراحة للجميع، والله يحفظكم. وسمحوا لنا الا شحيناكم، انا غير كنبغي نشارك معكم les commandes اللي كنوجدهم. هاد الطباسه خرجتهم ب 12000، 1200 للطبسي، ولكن السيدة عليها كل شيء. وهادشي اللي كاين، هذا هو الشكل النهائي ديال الطبيسيات ديالنا. جا زوين، جاو مقادين، وديك القريعه حمراء جات فنه. كما شفتوا معايا جاو الطبيسيات ديالنا كيشهيو. بالصحة والراحة للكليانه ديالي، والعقبال مرة اخرى ان شاء الله باذن الله. عافاكم ما تنساوناش من اللايكات و les commentaires الزوينة ديالكم كما العادة. في امان الله وحفظه، الى فيديو قادم، والسلام عليكم.